أنشأوا مع والدهم، كانوا يسمونها في هذاك الوقت الدكان، اللي يسميها يعني خلينا نقول بقالة يعني في ذاك الوقت. في هذا الوقت هي عبارة عن مكان صغير يبيع أساسيات العيش، اللي هي الحبوب، الأرز، الحاجات البسيطة المطلوبة. فكان هو وعمي أخوه يتناوبون على إدارة الدكان هذا. والدهم يجي يشرف عليهم مبدئيا وبعدين ينصرف. ما كان في أي ملهيات في ذاك الزمان إلا الاجتماعات مع السكان والأهالي. بعد الفترة هذه طبعا الوالد الله يرحمه كان دراسته بسيطة، هي يعني خلينا نقول كتاب وقرآن فقط، يعني ما كانت شيء أساسي. عنده وقت فراغ كبير الله يغفر له ويرحمه، فكان من طفولته عنده شغف هائل وعنده طموح عالي جدا الصراحة. فكان دائما يتطلع للأعلى، لكن ما في إمكانيات ولا في قدرات تقدر ما في أحد يقدر يحقق لها أي رغبات. إمكانيات إذا خلص الدكان يروح لمجلس أبوه، يحط النار ويجهز القهوة ويجهز الشاي وينتظر ضيوف أبوه يجون من بعد الفجر إلين يروح الدكان، وبعدين يرجع يعيد المكر، وبعد صلاة العشاء تنتهي الحياة تماما هناك، يعني الكل نايمين. فأحد الحاجات اللي بدأ يطور فيها هي هذا الشغف اللي بدأ فيه، إنه في الأثناء هذه كان يجمع العيديات اللي يعطونه، العيديات البسيطة. فبدأ بتجارة بسيطة جدا اللي هي تجارة العصي. العصي في هذاك الزمان كانت أساس. ما زالوا بعض دول الخليج يحتفظون بهذه الرمزية، إنه يشيلها كرمزية. يعني عصاه الخيزران كان يحاول يشتريها ويجمعها ويعكفها وصار هو يبيعها، سوى تجارة خاصة غير تجارة والده الدكان. فعلا لما كبر الوالد والعم الله يرحمهم بدأوا تطلعاتهم تكثر أكثر. مع بداية النهوض البسيط في البداية في المملكة العربية السعودية، تحولوا إلى المناطق، بدأوا يوسعون التجارة بشيء بسيط على ما هم عليه، يعني في نفس التجارة اللي هم فيها، يعني المواد الغذائية والأرز وإلى آخره. كان أفرع في قرى مجاورة. قبل الأفرع بدأوا يحاولون يجيبون بضاعة مختلفة، بدأت من مكة وجدة والأحساء. التجار اللي يجون من البحرين أو من المناطق اللي هناك كانوا يحاولون يوسعون التجارة أكثر فأكثر. مع مرور الوقت زادت الحمد لله يعني تجارتهم، لكن ما وصلت ولا يمكن كانت تتعدى أو توصل مراحل غير اللي كانت موجودة هي في هذاك الزمان، لأنهم ما زالوا هم في شقرة ومحافظين عليها. زي ما تفضلت، بعد ما حسوا أنه يجب أن يكون لهم أفرع، بدأوا توزعوا. الوالد يتنقل بين شقرة والرياض ومكة والأحساء، والعم كذلك، وأبناء العم الكبار منهم كانوا في نفس المرحلة هذه.